السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. النهاردة معانا فيديو جديد مهم جدا عن أخبار الباي والتطورات اللي بتحصل، عشان تبقى متابع معانا وتعرف كل الأخبار. واشترك في زر الاشتراك عندك وفعل زر الإشعارات عشان يوصلك كل جديد. تخيل إنك سامع صوت مش مفهوم، إشارة صامتة جاية من حساب رسمي ما فيهوش ولا كلمة زيادة، لكن اللي ورا الإشارة دي ممكن يغير مستقبل النظام المالي العالمي كله. الناس فاكرة ان كل حاجة بتحصل في باي مجرد بوست او تغريدة، بس اللي مش واخدين بالهم منه ان بعض البوستات دي مش تفاعل، دي شفرة قبل التحول الكبير. في يوم 11 نوفمبر الساعة 1:15 بتوقيت كوريا، حساب الباي كور جروب كتب جملة بسيطة: يسمونها خطأ ونحن نسميها مثابرة، من بيت شبكة الاختبار مغلق والشبكة الرئيسية. المستقبل أقرب من أي وقت مضى. هل أنت مستعد أيها الرائد؟ الجملة دي شكلها تحفيزية صح، لكن اللي فاهم كود الفريق الأساسي هيقرأها بطريقة مختلفة تماما. التسلسل ده بيت شبكة الاختبار والشبكة المغلقة والشبكة الرئيسية مش مجرد مراحل تطوير، دي خريطة انتقال حضاري من نظام مغلق لنظام مفتوح للعالم كله. كل رمز في الجملة دي محسوب: الشبكة المغلقة والشبكة الرئيسية. يعني الرسالة دي ببساطة إعلان غير مباشر إن العد التنازلي بدأ. مين فعلا ورا الإشارة دي؟ دلوقتي خليني أقول لك المفاجأة اللي محدش بياخد باله منها. في فرق كبير بين الباي كور تيم والباي كور جروب. حساب الباي كور تيم ده حساب الرسم الإداري، هو اللي بيعلن، بيصدر بيانات وبيرد على المجتمع. لكن الباي كور جروب ده الحساب اللي بيقوده نيكولاس كوكاليس بنفسه ومعاه تشيغو داوفان. يعني ده مش مجرد حساب، دي واجهة التطوير الأساسية. المهندسين اللي بينفذوا فعليا على الشبكة واللي أغلب الناس مش واخدين بالها منه إن نيكولاس من 6 شهور ما عادش تغريدة ولا حساب غير واحد: الباي كور جروب. عارف معناها ايه؟ معناها ان دي القناة الوحيدة الموثوقة، القناة اللي لما تتكلم فاعرف ان الكلام ده توقيع المؤسس نفسه. خلينا نرجع تاني للبوست نفسه. بيسمونها خطأ ونحن بنسميها مثابرة. في ظاهرها جملة عادية، لكن في كود الفريق المثابرة معناها استمرارية النظام قبل لحظة التقارب من مغلق إلى شبكة رئيسية. إعلان رسمي بأن المرحلة الأخيرة قربت والمستقبل قرب من أي وقت مضى. دي مش جملة حماس، ده توقيت زمني مشفر بيقولك إن مرحلة التحويل للمايننت المفتوحة يا إما خلصت يا إما بتبدأ دلوقتي. يعني البوست ده مش تشجيع، ده شعار، إشارة بدء العد التنازلي. التزامن الغريب، طيب ليه دلوقتي؟ وليه الإشارة دي جت في نوفمبر بالذات؟ يوم 22 نوفمبر 2025 هو اليوم اللي العالم كله هيبدأ فيه تطبيق معيار ايزو 2022، اللغة الجديدة اللي هتتكلم بيها البنوك في كل تحول مالي في الكوكب. ودي مش صدفة، لأن شبكة باي من الشبكات القليلة جدا اللي جاهزة فنيا تتعامل مع المعيار ده جوه البروتوكول الأساسي. يعني ببساطة في نفس اليوم اللي البنوك هتقفل نظامها القديم السويفت ام تي، هيكون فيها شبكة لا مركزية اسمها باي جاهزة تربط القديم بالجديد، تربط البنوك بالبلوك تشين في لحظة واحدة. السر بين شبكة مفتوحة والشبكة المغلقة الانتقال لأوبن مايننت بعد الشبكة المغلقة. مش مجرد فتح الشبكة، دي خطوة بتمثل خروج الحضارة الرقمية الجديدة من الجدران المغلقة للعالم المفتوح. الاستمرارية قبل التقارب جملة ظهرت ككود في منشورات الفريق المعني. قبل ما الشبكات تتقارب لازم النظام يثبت استقراره الكامل، وده اللي بيحصل دلوقتي في الكواليس. في مئات الاختبارات بتتم على نظام الدفع الداخلي، واتصالات بتتجهز علشان تبقى متوافقة مع ايزو 2022. كل ده استعداد ليوم 22 نوفمبر. باي نكسس القلب المالي الجديد. وهنا ندخل على الجزء الأخطر
مش كتير عارفين ان جوه شبكة باي في نظام جديد اسمه باي نيكسس، وده مش مجرد بلوك تشين عادي، ده نظام تشغيل مالي متكامل بيفهم لغات زي ايزو 27001 وايزو 901 وطبعا ايزو 2022. يعني يقدر يتكلم مع كل الشبكات، وكل المشاريع حول العالم، مثلا زي الايثيريوم او سولانا، وفي نفس الوقت يلتزم بمعايير الكي واي سي والاي ام ال والجي دي بي ار. ببساطه هو الجسر اللي العالم مستنيه بعد ما سويفت يقفل نظامه القديم. ليه ده مهم؟ لأن لما العالم يبدل لغته المالية كلها في يوم واحد، هيكون في آلاف البنوك والشركات محتاجة حل فوري يوصل بين الأنظمة القديمة والجديدة. وهنا باي نيكسس هيظهر زي المنقذ، مش كعملة لكن كبنية تحتية مالية كاملة قادرة تحافظ على تدفق الأموال عالميا. ومع كل ده رأس المال هيتوجه طبيعي للشبكات المتوافقة مع ايزو 2022 وطبعا باي في المقدمة. المعنى الحقيقي المصابرة يسمونها خطأ ونحن نسميها مصابرة. الكلمة دي مش صدفة. المصابرة هنا معناها ان الفريق ما بيستناش العالم يجهز له الطريق، هو اللي بيجهز الطريق للعالم. والنهاردة كل إشارة كل كود بيقول لنا ان اللحظة دي قربت. من جدران مغلقة الى حضارة مفتوحة، من نظام بيلعب بالأرقام إلى نظام بيبنى بالثقة. 22 نوفمبر مش يوم عادي، اليوم اللي فيه المصابرة هتتحول إلى واقع. يسمونها خطأ ونحن نسميها مصابرة، وده مش مجرد جملة، ده إعلان بداية حضارة رقمية جديدة. التحول الصامت في مكاتب البنوك الكبرى، في الخوادم اللي تحت الأرض، في أنظمة بتتحول بياناتها من الام تي إلى ايزو 2022. المهندسين شغالين بصمت، بيحولوا ملايين السطور البرمجية اللي كانت بتخدم نظام سويفت القديم، لكن في نفس اللحظة في شبكة تانية بتجهز لنفس اليوم بس بلغة مختلفة تماما، لغة البنوك تشين ولغة الناس لغة الشفافية. باي نيكسس مش مجرد اسم، دي أول شبكة تقدر تتكلم بلغة البنوك. باي نيكسس مش مجرد اسم، دي أول شبكة تقدر تتكلم بلغة البنوك ولغة المستقبل في نفس الوقت. تقرأ رسائل مالية من بنك في أوروبا وتحولها بثواني لمعاملة بلوك تشين في آسيا من غير وسيط ومن غير انتظار. ده مش مجرد خيال، ده النظام اللي بيبني دلوقتي جوه النواة. اللحظة اللي النظام القديم هيقع فيها، منظمة سويفت نفسها أعلنت إن النظام القديم الام تي هيقف تماما بعد يوم 22 نوفمبر. كل المؤسسات اللي ما نقلتش لايزو 2022 الجديد هتتشل. مفيش تعاملات، مفيش رسائل، مفيش تحويلات. تفتكر العالم هيسيب نفسه في اليوم ده من غير بديل؟ اكيد لا. وهنا بيظهر الحل الوحيد اللي جاهز تقنيا، امن ومتوافق، باي نتورك. مش عشان هي كوين، لكن لانها مبنيه اصلا على معيار ايزو 2022. يعني جوهرتها البرمجيه نفسها مفهومه للعالم كله. الربط بين العالمين، باي نيكسس هي الجسر بين عالمين، العالم المركزي اللي كان بيتحكم فيه رؤوس الاموال، والعالم اللامركزي اللي بيحكمه مجتمع. تخيل عملية تحويل من بنك امريكي لبنك افريقي كانت بتاخد ايام، لكن دلوقتي على باي نيكسس هتتم في اقل من ثانية وبتكلفة شبه صفرية. كل ده بيحصل من خلال بنية واحدة موحدة فيها العقود الذكية ونظام التحقق والامتثال التلقائي للقوانين العالمية. يعني بدل ما كل بنك يبني نظام لوحده، الكل هيتواصل على شبكة واحدة اسمها باي. الاقتصاد الجديد، لكن ده مش مجرد شبكة مالية، دي بداية اقتصاد مجتمعي. اقتصاد مش قائم على الربح لكن على المساهمة. لكل بيونير شارك،
كل شخص صدق من أول يوم هيكون جزء من النظام ده، مش مستخدم شريك. ده أول مرة في التاريخ يبقى المجتمع هو اللي بيملك البنية التحتية للتمويل العالمي. الشرارة 22 نوفمبر الساعة 12 بالتوقيت العالمي، أنظمة سويفت القديمة بتقف، الخوادم الجديدة بتبدأ تشتغل، التحويلات العالمية بتتحول إلى ايزو 2022، وفي نفس الثانية تقريبا بيظهر باي نكسس كأول شبكة مستقرة متصلة مباشرة بالبنوك. اللي كان مستحيل بقى واقع. الاستمرارية قبل التقارب، جملة الفريق اللي كانت غامضة دلوقتي معناها واضح جدا. الاستمرارية، النظام الجديد لحد ما يتقارب مع النظام المالي العالمي. التوقيع نيكولاس كوكاليس يعيد تغريدة منشور الباي كور جروب مرة تانية، نفس الرسالة بنفس الرموز بس بتوقيع جديد. التغريدة دي مش إعلان، ده ختم رسمي، تأكيد إن المرحلة دي خلاص بدأت. ولما المؤسس بنفسه يوثق الإشارة اعرف إن اللعبة خلصت. ما بعد 22 نوفمبر، بعد التحول، رأس المال العالمي هيتحرك بشكل كبير نحو الشبكة المتوافقة مع ايزو 2022. الشبكات اللي مش جاهزة هتنهار، اللي جاهز هتبدأ عصر جديد. باي نتورك هتتحول من مجرد مشروع ويب 3 إلى نظام تشغيل مالي عالمي يدير التحويلات والعقود، المحافظ والهوية الرقمية بكود واحد وبلوك واحد. النهاية من الحظ إلى المصابرة. كانوا يسمونها حظ لكن الحقيقة كانت مصابرة. من أول يوم الفريق اشتغل في صمت، زرع نظام كامل جوه الكتلة لحد ما حان وقت الحصاد. النهاردة من جدران مغلقة لحضارة مفتوحة، من نظام مالي قديم إلى اقتصاد جماعي جديد. 22 نوفمبر 2025 مش مجرد تاريخ، دي لحظة ولادة الهيكل المالي الجديد. يسمونها خطأ ونحن نسميها مصابرة. العد التنازلي انتهى والبداية لسه جاية.